اليوم جبت لكم شي فد رخيص جدا، واخر شي راح اذكر لكم السعر بيش، والله العظيم راح تنصدمون. جبت لكم هاي البيتزا الوسط، تدرون ايش قد سعرها؟ اخر شي راح اذكر لكم السعر واقول لكم وين عنوانهم. راح نفتحها ونشوف اقدر اخلصها وحدي لو لا. خلي شوية كاتشب عليها. اريد اسالكم فد سؤال بس انتم جاوبوا عليه بالتعليقات. معقول اللي يقول لك اخلص بيتزا وحدي ودجاجه كاملة وحدي هذا يكذب؟ تعليق، اريد تعليقاتكم. بالاضافة تدرون ايش قد سعرها؟